انا اي حاجه في النادي الاهلي تشرفني. انا بقى والله مش بقول كلام للاعلام، وربنا يعلم والقريبين مني يعرفوا ده. لا انا هو واضح وجودي في طبعا. النادي الاهلي كفايه ان اداره فاهمه شغلي، بتحترم شغلي مع الفيفا، ومديني مساحتي ومديني حريتي. لا ناس بتتعامل مع الناس راقيه، والناس بتحب النادي. انت بتصحى كده الصبح وتروح النادي وتشوف بتشوف الشعار وكده، حاسس انك بتروح تعمل حاجه انت بتحبها. احلى حاجه انك تعمل حاجه انت بتحبها، بتشتغل حاجه بتحبها في مكان انت بتحبه، والمكان ده فيه احلى ذكريات عمري. ويا رب اللي جاي كمان يبقى احسن كمان ان شاء الله يا رب. يعني ان شاء الله احنا الفتره الجايه تبقى احسن واحسن بالجهاز الاداري الجديد بالشكل العام ده. ان شاء الله باذن الله الفتره الجايه احسن واحسن باذن الله. عندك طموحات في مجال الكورة بشكل مباشر؟ يعني عندك طموحات انك ممكن تدرب او تحلل أو... لا مش بتاعتي، انا مش انا اداري شاطر. انا بحاضر اداره، بحاضر اداره في الفيفا، وحاضر اداره في السي اي اس، في شغلي انا افهم اداره. لكن انا مش بتاعتي التدريب. انا مش راجل فني. عشان حاجه بتسالني في حاجات اقول لك انا ما اعرفش مم. خيارات اللعيبه دي. اللعيبه المدرب بياخدها بحسب هو فكره ايه. انا ما اقدرش احل، مش بتاعتي. مش كل واحد وقف مع مدرب وترجم له كلمتين هبقى مش هقول على نفسي يبقى فاهم. ده بدايني بعرف اترجم، لكن مش حتتي. فماليش طموح في الحته دي، وانا بفضل ربنا محقق ذاتي في حاجات تانية، ناجح في حاجات تانية. هل في آه، تعديل للكلام ممكن تعدله، ولا بتترجم حرفي؟ يعني ممكن تحاول ما تقولش كل حاجة، ولا او حتى بالعكس لو اللعيبة بتقول له حاجة، هل بتمنتج في النص على اساس ان ممكن تبقى حاجة تقيلة شوية بص او... حضرتك، الجوهر الكلام او المعنى اللي عايز يقوله ما ينفعش العب فيه. يعني مثلا واحد يقول لي مش هتلعب النهارده او تلعب وحش، ما ينفعش اقول له انت بتلعب حلو. اه. بس ممكن انت كمترجم المفروض متمكن من اللغه، ممكن تستخدم المرادف الاخف. يعني ممكن المدرب ده انسان، ممكن في ساعه ينفعل ويقول كلمه لو هتترجمها مجتمعنا الشرقي ما يقبلهاش. اه. فبتستخدم مرادف اللي هو بيدي نفس المعنى بس بس بالعقل اخف يعني. شويه. اه وقت ما كارتيرون طلب من وليد يقطع التيشيرت، انت اللي لا لا اتكلمت؟ لا، انا ما شفتش دي، وانا ما اقدرش اجزم ده حصل. يعني بصراحه انا لا بتكلم ما هو معاك بعد بمنتهى كده الامان. هو قالوا ان حصل له يعني، وطلعوا لعيبه قالوا، وطلع وليد ازار قال انا كنت ان واقف، انا ان كنت هو على طلب الخط وما منه يقطعه. شفتهاش. انا كنت على الخط وما بس شفتهاش. شافت فيديو ومات اه. ربنا انا ما شفتهاش هو كان بصراحه. وليد بيعرف يتكلم فرنساوي اه طبعا كان فرنسي. عشان اه مغربي، فانت ما حضرتش لا ما دي. حضرتش دي مش عارف، انا مستغربه حتى انا فعلا. انا ما اتحصلش فيها كلام بعد كده.